هاد الفيديو ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا كيفاش نربطوا الواتساب ديالنا مع ال AI agent. Donc first step خاصنا نديروها هي انني نحاول نكريي ما يسمى بال business suite، واضح؟ Donc اشنو غندير؟ غنجي غنكتب في ال recherche business suite. من بعد شنو غندير؟ غنجي ل Meta Business Suite. من بعد شنو غندير؟ غنجي لهنا غندير créer un portefeuille business، غنكليكي عليها. من بعد غنجي غنعمر هاد les informations، مثلا غنكتب سمية علي مثلا. هنا السمية ديال ال business ديالك، مثلا نكتبو اي حاجة، مثلا Fit Pro مثلا Maroc. هنا غنجي مثلا نكتب علي علي مثلا. هادو ماشي essentiel، زعما ماشي مهمين يكونوا حقيقيين. هنا كنكتب الايميل ديالي مثلا، voilà، @gmail.com. من بعد كندير créer. هنا قالوا لي ودي فتي العدد المسموح به من هاد les portefeuilles business. علاش؟ حيت انا déjà كنت كرييتهم. الا جاب الله ما عندكش انت، كدير créer وكتكريي ال business ولا كتكريي ال portefeuille business ديالك. من بعد l'étape suivante كنجي لهنا كنكتب في ال recherche developer, voilà, .facebook, voilà، كنكليكي عليها، très bien، voilà. غنجي ل mes applications، غنكليكي على mes applications. Donc très bien، هنا déjà عندي هاد les exemples كرييتهم. انت ما غتلقى والو عندك هنا. اشنو غنديرو؟ غنديرو créer une application، très bien. Donc انا شنو كندير؟ كنجي كنكليكي على السميه، voilà، nom de l'application مثلا n9n test، très bien. هنا كنكتب الايميل ديالي. من بعد كندير suivant، كنزل لتحت، très bien، كنجي لاخر وحده اللي عندها علاقه بواتساب، كندير suivant. هنا كنختار ال portefeuille business اللي déjà كرييت في الاول. Déjà في الاول كريينا هنا واحد ال portefeuille business. كنجي لهنا راه غتبان عندي هنا، مثلا سيليكسيوني هادي وغندير suivant، غنزيد ندير suivant، غنجي ندير accéder au tableau de bord. من بعد غندير ال mot de passe ديال الفيسبوك ديالي، voilà، très bien. كنكليكي على الاولى personnaliser، connecter avec les clients. من بعد كنجي ال configuration de l'API. الا جاب الله déjà عندك نمرة التليفون راه غتلقاها هنا. الا جاب الله ما عندكش نمرة التليفون راه كديري gérer la liste numéro de téléphone، كدير هكا، كدير ajouter un numéro de téléphone. هنا كتختار Maroc، المغرب، وكتدخل نمرة التليفون ديالك، واضح؟ من بعد ملي كتدخل نمرة التليفون ديالك راه غتبان عندك هنا، très bien. Donc انا déjà عندي، غنجي غنسيليكسيوني مثلا هادي. من بعد شنو غندير؟ غندير gérer token. من بعد غندير، voilà، غندير الاولى activer tous les éléments، activer les features، غندير enregistrer، غندير enregistrer، j'ai compris، voilà. Donc غندير envoyer un message. بمجرد انني غنكليكي على envoyer un message غيوصلني واحد ال message بهاد النمره. فين غيوصلني؟ في هاد النمره اللي انا دخلت. Donc غندير envoyer un message، très bien. ها هو ال message وصلني. الا قلبت الواتساب راه غنلقى ال message وصلني. غنجي دابا n9n، voilà، غندير add first، voilà. غنجي لهنا غنكتب واتساب، ناجوتي ال trigger ديالي واتساب، voilà، un message. غنجي لهادي ياك، هاد الاولى، غندير créer new، voilà، غنكليكي عليه. هنا غير خصني. Client ID وغيخصني client secret. Donc هنا فين غنلقاهم ولا شنو غندير؟ غنجي عاوتاني نرجع لهنا، غنجي ل général، voilà، paramètres، voilà، très bien. غيكون عندي واحد l'identifiant، غنكوبيه، غنحطو هنا. هنا ناخد هاد ال password، غنكليكي على afficher، هو الاول، غنكوبيه، très bien، voilà. من بعد غنحطو هنا وغندير save. ها هو راه تاجوتا، très bien، ça marche، راه خدام. دابا شنو غندير؟ غناجوتي واحد ال AI agent. غنجي لهنا plus، غندير AI agent، voilà، très bien، اللي هو هذا. من بعد غنكونيكتيه مع مثلا ال OpenRouter، voilà، très bien. Donc هنا غنخدمو ب ChatGPT 4 ميني. غندير هكا، نحيد هادي، غنخدم مثلا بواحد ال mémoire، simple memory، très bien. من بعد غنحيد هادي، غنجي هنا مثلا ملي قديت WhatsApp trigger، شنو غيطرا؟ هنا غنصيفط ليه واحد ال question مثلا، غيجي غيتريتا هنا، ولكن داك ال réponse واش غيعاود يبان عندي في واتساب؟ يعني واش هاد ال AI agent غيصيفط ليا ال message؟ لا. علاش؟ حيت ما عنديش واحد ال output. Donc داك ال output هو نيت واتساب. غنكليكي هنا، غندير send، voilà، غنصيفط message، غنكتب واتساب، voilà، غندير send message. من بعد غنجي غندير عاوتاني créer، نكري عاوتاني هادي. Donc هنا غيخصني واحد ال access token. فين غنلقاه؟ غنجي لهنا، voilà. Donc غنمشي ل cas d'utilisation، voilà، très bien. Donc غنديرو personnaliser، غنجي ال configuration de l'API، نكليكي عليه، très bien. غنجي غنختار النمرة ديالي كيما العادة اللي خدمت بها في الاول. غنجي ل générer un token d'accès، غندير هادي، voilà، غندير copier لهاد ال token، غنجي ل n8n، غنحط، voilà، ال access token ديالي، غنهز ال business ID ديالي اللي هو هذا، voilà. غنرجع عاوتاني ل n8n، voilà، غندير contrôle V، هاني حطيتو هنا. من بعد غندير save، très bien، ها هو تاجوتا. Donc كيما شفتو les étapes، اول حاجه درناها هي انه حاولنا نكريي واحد ال Meta Business. من بعد شنو درنا؟ مشينا ل developer.facebook وقدينا داكشي اللي خاصو يتقاد. من بعد شنو درنا؟ مشينا ل n8n، انتيغرينا الواتساب ديالنا مع ال AI agent. الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير like و subscribe وتسناونا في الفيديو الجاي ان شاء الله.